السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو اليوم كما هو واضح في عنوان الفيديو عن 7 أخطاء لها تأثير كبير على إنتاج وتفريغ طيور الزينة. واليوم بهذا الفيديو بإذن الله سوف نتعرف على أكثر الأخطاء التي يفعلها المبتدئين في تربية طيور الزينة ولها تأثير على تزاوج وتفريغ طيور الزينة. الخطأ الأول هو تبديل مكان القفص، وأقصد بتبديل المكان يعني تبديل مكان القفص من غرفة لغرفة أخرى كل يوم أو كل فترة. أغلب المبتدئين في تربية طيور الزينة تقوم بتبديل مكان القفص من غرفة لغرفة أخرى، أو تقوم بإخراج الطيور من الغرفة للبلكونة كل يوم أو كل فترة بحجة التشميس أو لأي سبب. لكن مهما كان السبب تبديل مكان القفص له تأثير كبير على تزاوج الطيور، ويجعل الطيور لا تتزاوج ولا تنتج، لأن الطيور تحتاج لمكان ثابت حتى تقدر أن تنتج منها، والطيور لا تتزاوج إذا لم تشعر في الاستقرار في المكان. لذلك من المهم أن تثبت قفص الطيور في مكان واحد حتى تشعر بالاستقرار وتتزاوج. وإذا لم تثبت القفص في مكان واحد احتمال كبير أن لا تبيض طيورك نهائيا، أو تتأخر كتير حتى تبيض. والخطأ الثاني الذي له تأثير على تزاوج وتفريخ الطيور هو وضع الطيور بقفص مستدير. بعض المبتدئين بتربية طيور الزينة عندما يشتروا زوج من طيور الزينة مهما كان نوع الطيور يرغب بشراء القفص المستدير للطيور باعتقاده أن القفص المستدير أجمل. طبعا ممكن تربية طيور الزينة بالأقفاص المستديرة، لكن لا يمكن الإنتاج من الطيور في الأقفاص المستديرة. الأقفاص المستديرة تستخدم فقط للزينة، يعني للطيور الذي تريد أن تربيها للزينة وليس للإنتاج. لكن إذا كنت تريد تربية الطيور بهدف الإنتاج منها يفضل أن تستخدم الأقفاص المربعة أو المستطيلة، لا يوجد فرق بينهم. لكن الأقفاص المستديرة لا ينصح بها لإنتاج الطيور، وحتى إذا أنتجت الطيور فيها سوف تتأخر كثير حتى تنتج. والخطأ الثالث هو وضع الطيور بمكان بارد جدا أو حار جدا، أو الحرارة فيه متقلبة، يعني تتغير الحرارة من البارد إلى الحار دائما وبشكل فجائي. أيضا هذا الشيء يجعل الطيور لا تتزاوج، لأن كل الطيور في الطبيعة لها موسم للتزاوج، لكن تربية الطيور في المنازل ليس لها موسم محدد للتزاوج، لأنه في المنازل تقدر أن توفر درجة حرارة ثابتة بشكل دائم، وهذا الشيء الذي يجعل الطيور تتزاوج بأي وقت. لذلك إذا كانت درجة الحرارة في المكان الذي تربي فيه الطيور مرتفعة جدا أو منخفضة جدا لن تتزاوج الطيور لديك نهائيا. وحتى تنتج الطيور لديك حاول دائما أن تكون الحرارة في المكان الذي تربي فيه الطيور ما بين 18 و 25 درجة مئوية. هذه الحرارة مناسبة وجيدة جدا لتزاوج الطيور بأي وقت. والخطأ الرابع الذي له تأثير على تزاوج وتفريخ طيور الزينة هو كثرة تفقد ومراقبة العش. بعض الطيور وليس جميعها تكون حساسة جدا، وكثرة فتح ومراقبة العش ممكن أن تؤثر على إنتاج الطيور، يعني ممكن أن تجعل الطيور تتأخر حتى تبيض أو لا تبيض نهائيا. وأغلب المبتدئين بتربية طيور الزينة تجدهم دائما تفقدوا العش كلما كانوا قريبين من الطيور. لذلك إذا كنت تعاني من تأخر الطيور بالتزاوج ووضع البيض حاول أن تقلل من مراقبتك للعش. وكما ذكرنا أن بعض الطيور يؤثر عليها كثرة مراقبة العش، ومنها إذا فتحت العش كل 10 دقائق لا يؤثر عليها وتبيض بدون أي مشاكل. والخطأ الخامس وهو تشغيل الإضاءة 24 ساعة في الغرفة التي تربي فيها الطيور، أو ترك الإضاءة بدون إطفائها لمدة طويلة. ترك الإضاءة شغالة بشكل دائم أو لفترة طويلة له تأثير كبير على إنتاج الطيور، لأنه إذا تركت الإضاءة لفترة طويلة الطيور لم تنام، وإذا الطيور لم تنام هذا سوف يسبب بتعب الطيور، وسوف تصبح الطيور خاملة في أغلب الأوقات وغير نشيطة، ولا يكون لديها نشاط كافي لتقوم بعملية التزاوج ووضع البيض. وأيضا ترك الإضاءة أو عدم الانتظام بساعات تشغيل الإضاءة، بساعات تشغيل وإطفاء الإضاءة يسبب دخول الطيور بمرحلة غيار الريش. وإذا بقيت الإضاءة غير منتظمة بشكل دائم
سوف يكون تغيير الريش أيضا مستمر بشكل دائم، وهذا أيضا يزيد تعب الطيور ويجعلها لا تتزوج، لأن الطيور سوف تتعب بسبب قلة النوم وبسبب تبديل الريش، لأن تبديل الريش أيضا يكون متعب للطيور. لذلك الطيور لم تتزوج نهائيا إذا كانت الإضاءة غير منتظمة. لذلك يفضل عدم ترك الإضاءة شغالة بشكل دائم أو لفترة طويلة، ويفضل أن يكون لديك نظام بتشغيل وإطفاء الإضاءة بنفس الوقت لكل يوم، ويجب أن تطفئ الإضاءة كل يوم من 9 إلى 10 ساعات حتى تنام الطيور، وباقي الوقت تكون الإضاءة فيها شغالة. والخطأ السادس الذي له تأثير على تزاوج وإنتاج الطيور هو مكان الطيور، يعني المكان الموجود فيه الطيور غير مناسب وفيه إزعاج مثل أصوات مرتفعة وحركات فجائية أو أطفال تزعج الطيور بشكل دائم. أيضا هذه الأشياء لها تأثير على إنتاج الطيور وتجعل الطيور لا تتزاوج أو تتأخر حتى تتزاوج. لذلك يجب توفير مكان هادئ ولا يوجد فيه إزعاجات وحركات كثيرة أو أصوات مرتفعة. يعني حاول أن تضع الطيور في أهدأ مكان أو أهدأ غرفة في المنزل لديك حتى لا تتأخر الطيور بالتزاوج والإنتاج، وحتى تبيض الطيور لديك بأسرع وقت ممكن. والخطأ السابع والأخير هو عدم التنويع بالطعام، يعني تقديم البذور فقط، تقديم البذور فقط للطيور. كثير من المربين تقدم البذور فقط لطيورها ولا تقوم بالتنويع بالطعام. إذا لم تنوع بالطعام ممكن أن تنتج الطيور، لكن إذا كنت تنوع بالطعام الإنتاج يكون أفضل وتنتج الطيور أسرع وعدد البيض يكون أكثر وصحة الطيور والفراخ أيضا تكون أفضل. البذور هي الغذاء الأساسي للطيور، لكن تقديم البذور وحدها للطيور لا يكفي لسد احتياجات جسم الطائر من الفيتامينات والمعادن. لذلك يجب التنويع بالطعام حتى يكون الإنتاج لديك أفضل. والمقصود بالتنويع يعني أن تقدم الطيور البيض المسلوق والخضروات والفواكه والقمح المنقوع أو القمح المستنبت. وتقديم هذه الأنواع من الأطعمة ليس له أي تكلفة، يعني أنت لم تشتري هذه الأشياء خصوصي للطيور، وهذه الأنواع التي ذكرناها موجودة دائما بكل منزل، وحسب ما هو متوفر لديك قدم منه قطعة صغيرة للطيور. بالنسبة للخضروات والفواكه تقدم مرتين أو 3 مرات كل أسبوع، ومثل ما ذكرنا تقدم الطيور حسب ما هو متوفر لديك في المنزل. والبيض المسلوق يقدم مرتين كل أسبوع، وإذا كان لديك وقت لتحضير القمح المنقوع أو المستنبت قدمه مرة واحدة للطيور كل أسبوع، لأن القمح المستنبت يحتوي على فيتامينات ومعادن كثيرة وفيه فوائد كثيرة لطيور الزينة. لهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. إذا كان لديك أي سؤال اكتبه في التعليقات وسوف يتم عرض على جميع الأسئلة إن شاء الله.